بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الإخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم سوف أخبركم بطريقة رائعة لتحضير العلك الصحراوي بدون شرائه بثمن ثمن زايد بزاف، وأحسن طريقة وهي تصيبيه في المنزل ديالك، وحسن ما تشريش بحال هكا وتشريه من ال site أو من الصفحات، يتقام عليك غالي وانت غادي تصيبيه في الدار وغيتقام عليك بواحد الثمن اللي رخيص. اولا غادي تحتاجي لالا الماء ورد مقطر، يعني واحد القرعة ديال الماء ورد المقطر، يعني اللي كيكون ديال 100 ميلي بحال هذا كما كتشوفوا. المهم يعني ماشي ضروري يكون في هاد القرعة ديال الزاج، انما غتلقاو شي واحد اللي كيقطر الماء ورد تاخدي عنده ماء ورد مقطر. وغادي تحتاجي لالا العلك الصحراوي السوداني كما كتشوفوا اللي كيكون فيه يعني بحال هكا احمر. يعني الطريقة ديال التحضير سهلة جدا، غادي تاخدي عند العطار ولا اي واحد كيبيع العلك الصحراوي ديال السودان. غتحتاجي يعني واحد 50 غرام، 50 غرام يعني غتاخديها بواحد 10 ديال الدراهم، وغادي تشديها يا اختي، غادي تطحنيها في المهراز او لا في اي طحانه عندك متوفرة، لانه هو حجره قاصحة شوية، يعني ضروري غيخصو آلة حديديه ولا هي المهراز. غتاخدي هذيك البودره غادي تخلطيها مع الماء ديال الورد المقطر، غتخليه كيبات واحد 12 ساعة، يعني 12 ساعة، ومن بعد لالا راه غادي يولي واحد السيروم اللي طبيعي، وحسن ما تاخدي هذا اللي كيتباع بحال هكا في l'emballage، وكاين اللي كياخدو من ال site 130 درهم وكيتقام عليك 150 درهم من ال site. غادي تحضريه في المنزل ديالك وغادي يتقام عليك ب20 درهم، 10 دراهم ديال الماء ورد و10 دراهم ديال العلك الصحراوي. وهاد الشيء يعني هاد جوج حويجات هما اللي كاينين هنا في هاد العلك هذا اللي غادي تشري من ال site مصايب. اللهم الا لا تحضري في المنزل ديالك ويتقام عليك بثمن مزيان. وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو وتجربوا هاد الوصفة، حيت هو راه رائع جدا. الناس اللي كيعانيو من التجاعيد، وحتى الناس اللي ما باغيينش، يعني بالنسبة للنساء يعني اللي ما باغيينش يعني يبانوا لهم التجاعيد بواحد السرعة، يعني اللي باغا تحمي يعني النفس ديالها او لا باغا تحمي البشرة ديالها من التجاعيد المبكر، فهو يعني فيه واحد الكولاجين اللي رائع جدا، ويعني كيجبد الوجه. كديريه يعني من الليل الليل في يعني عند النوم، كترشي على البشرة ديالك فاش ما كيكون في وجهك حتى شي حاجة، لا ماكياج لا بودره لا والو، ومن بعد لالا كتستعملي يومي وكتحصلي على نتيجة رائعة جدا. كتحسي بالبشره ديالك كتجبد الا تبعتي الوصفة دائما بحال هكا، راه ان شاء الله باذن الله التجاعيد قليل فين غادي يبانوا ليك. يعني بالنسبة للنساء يعني اللي داخلين في 40 وما بين 40 و 50 كيبداو يبانوا لهم التجاعيد، من الاحسن تستعملوا هاد العلك هاد الماسك هذا وغيتقام عليكم رخيص يعني. وكنتمنى ان شاء الله تجربوه، وشكرا والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.